إنهما مختلفتان في الروح والغرض والمنهاج والأساس، لا علاقة بينهما وشتان بينهما. هذه الغربية الحمد لله غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول، لا إله إلا هو إليه المصير. صلاة الله وسلامه على سيد المرسلين. أما بعد، إخواني، أقدم أمامكم في هذا المجلس المبارك أحاسيسي حول الحضارة الإسلامية والحضارة المادية. أيها الأحباب، إن الحضارتين اليوم تتصارعان وتتضاربان على المستوى العالمي، وهما الحضارة الإسلامية والحضارة الغربية، حضارتان تختلفان، إنهما تتضادان كل التضاد، إنهما تتغايران كل التغاير، إنهما مختلفتان في الروح والغرض والمنهاج والأساس، لا علاقة بينهما وشتان بينهما. هذه الغربية ظلمات فوق ظلمات، وتلك نور على نور. يا إخواني، إن الحضارة الغربية أساسها على المادية، إنها تخلو عن الروحانية، إنها تخلو عن الأذر العالية الإنسانية، تخلو عن الفضائل والقيم البشرية، تخلو عن المحامد الفارقة، إنها تهذب الظاهر وتسوّد الباطن، إنها تزخرف الحياة الجماعية وتخرب الحياة الفردية، إنها خداعة لماعة، غرابة مكارة، خلابة فتانة، جذابة براقة. فيا أسفا أسفا على المخدوعين المفتونين ببريقها والمسرعين وراءها، إنها تفتن بلباقتها وتخدع بلمعانها، فيهيم حولها التائهون ويصلون عن سواء السبيل. إنها تتأسس على الحرص والشراسة، تتأسس على المصالح النفسية، إنها رزيلة حسيسة لئيمة، إنها شريرة حقيرة، إنها في طبعها قرد قاسي، في حرصها كلب لاهث، في نقرها إبل فاتك، في غريزتها أقرب وأشبه بالحيوان الذي لا يعرف إلا البطن والفرج، في مزاجها التأنت والتخنث. يا أيها الناس، لا تقعوا في خندق هذه الحضارة المادية الملحدة، وارجعوا إلى نظام كامل شامل، إلى نظام إلهي قدمه اللطيف الخبير، إلى نظام آفاقي، إلى نظام نزل من فوق 7 سماوات، إلى نظام ينور القلوب، إلى نظام يثقف العقول، إلى نظام يشرق الخلق، إلى نظام لا عوج فيه ولا خلل، إلى نظام يقوم على العدل والإنسان، يقوم على الرحمة والصداقة، يقوم على المؤاساة والمعاضدة، يقوم على العفو والحلم، يقوم على الكرامة والشرافة. يا إخواني، إنه دين الفطرة، فطرة الله التي فطر الناس عليها، إنه دين محبب لدى الخالق العزيز الجبار، إنه دين يتم نوره، يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. دين يخرج الناس من الظلمات إلى النور، دين عقل يتعقل به النفوس ويتلذذ به القلوب ويتكيف به العقول، وهو رسالة إلى الناس كافة، وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا. فينبغي للإنسانية أن تعتنق هذا الدين القويم ليكون لها الفلاح أولا وآخرا، وآخر دعوانا أن الحمد لله.
لله رب العالمين.